سلام، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد عن أسعار الأورو لنهار اليوم في السكوار، أسعار الدولار والجنيه الاسترليني مقابل الدينار الجزائري. قبل ما نبدا في هذا الفيديو، فضلا وليس امرا ديروا لنا like، commentaire، partage باش تعم الفائدة وباش نتحفزوا كل يوم نحط لكم الاخبار اول باول وجديد بجديد عن اسعار الاورو. الاورو كما راكم تلاحظوا هذه الايامات راه يطلع ب10,000 ويهبط ب10,000، يعني راه في تذبذب تاع 10,000. 100 اورو اليوم في السكوار يشروها عليك 2,770,000 حتى 2,780,000، ويبيعوها لك ب2,800,000 حتى ل2,810,000. 100 دولار يشروها عليك 2,340,000 حتى 2,350,000، ويبيعوها لك 2,380,000. 100 pound يشروها عليك 3,100,000، ويبيعوها لك 3,130,000 حتى 3,140,000. هاد الأسعار تختلف من ولاية إلى ولاية ومن شخص إلى شخص ومن تاجر إلى تاجر. اليوم إلا درتو أي معاملة، إلا شريتو ولا بعتو الأورو ولا الدولار ولا الجنيه الاسترليني، اكتبوا لنا في التعليقات بشحال شريتو ولا بشحال بعتو مع ذكر اسم الولاية. في الأخير تقبلوا مني تحياتي الخالصة، شكرا على المشاهدة وإلى اللقاء في فيديو آخر غدا إن شاء الله عن أسعار الأورو والدولار والجنيه الاسترليني في السكوار في الجزائر مقابل الدينار الجزائري.